هكذا ظهر جيل صلاح الدين، وهكذا عادت القدس. بينما تقصف غزة ويذبح الناس في الشام وتأكل النيران اليمن ويضطهد المسلمون في بورما وتعلن القدس عاصمة لإسرائيل، يصرخ جمهور من الأمة: أين صلاح الدين؟ لكن كيف يمكن أن يعود صلاح الدين من جديد؟ لكي نكتشف ذلك لنعد معا إلى العام 20400 هجرية، أي قبل مولد صلاح الدين بقرن تقريبا. تخرج للشوارع فتجد تجمعا حول لعبة مصارعة الحمام، وتسمع من الحارات أصوات المغنيات وضحكات الجواري، وما تلبث أن تستنتج أن شرب الخمر والزنا قد شاع، وأن مجالس اللهو قد زادت حتى ارتفعت معها الشكاوى من دون فائدة. تتمشى في سوق من أسواق بغداد عام 28 و400 هجرية، فتجد سعر البيضة دينارا ذهبيا، وتلاحظ أن القمح قد فقد تماما، وتسمع أن أحدهم باع منزله المقدر ب900 دينار حتى يشتري 20 رطلا من الدقيق. تجد أناسا يفترشون ضفاف الأنهار حتى يلتقطوا ما تحمله إليهم من ورق الشجر. تبحث عن أهل العلم والفقهاء، فتجلس في أحد دروسهم عام 69 و400 هجرية لتشهد مشاجرة تمتد إلى المسجد بين جماعة من أنصار الحنابلة وأخرى من أنصار الشافعية، أدت ذات يوم إلى مقتل 20 نفرا أغرقت دماؤهم مصاحفهم التي كانوا يحملونها. يمر أمامك في عام 80 و400 هجرية موكب جهاز ابنة السلطان ملك شاه، فترى 130 جملا و33 فرسا و74 بغلة كلها مجللة بالديباج الرومي، محملة بأواني الذهب والفضة ومرصعة بالجواهر. في عام 86 و400 هجرية يموت ملك شاه، وتنقسم مملكة السلاجقة إلى 5 ممالك متنافسة، ثم تنقسم إحداها إلى قسمين، وتنقسم بلاد الشام أيضا إلى وحدات سياسية أصغر تعرف بالأتابكيات لم تكن تتجاوز سور المدينة الواحدة أحيانا. أمراء الجيش وكبار القادة تراهم يقودون الانقلابات ويبيعون ولاءاتهم للسلاطين المتنازعين بحسب الأعطيات والهدايا، أما الجندية فقد أصبحت وسيلة للارتزاق والنهب لا للحماية وضبط الأمن والقيام بحقوق العباد. وفي خضم هذه الأحوال يهجم الصليبيون ببساطة فيحتلون أنطاكية عام 91 و400 هجرية، ويستولون على بيت المقدس في العام التالي. تتساءل كيف ظهر في هذه الأوساط شخص كصلاح الدين، وكيف استعيدت القدس؟ في عام 55 و400 هجرية، حين كانت بلاد الإسلام تغرق في الأوبئة والمجاعات، تقلد نظام الملك وزارة الدولة السلجوقية، وبدأ مسيرته الإصلاحية التي من أبرز ملامحها إقامة الجامعات والمدارس التي عرفت بالمدارس النظامية. وقد أحاط نفسه بخيرة علماء ذلك العصر، وولاهم أمور الحسبة والقضاء والإدارة والتدريس في مدارسه، قبل أن ينحرف المسار بمقتل نظام الملك عام 85 و400 هجرية. أبو حامد الغزالي كان أحد هؤلاء العلماء الذين عاصروا نظام الملك وعملوا في مدارسه ونالوا المناصب والحظوة والجاه، لكن مع تدهور الحال في دولة السلاجقة اعتزل العامة وانصرف لإصلاح الفكر والنفس، وعمل على بعض المحاور. أولاً، إيجاد جيل جديد من المربين والعلماء يعتنون بتحصيل ما نفع من العلوم ويبتعدون عما كثر فيه الجدل. ثانياً، وضع منهاج جديد للتربية والتعليم يقوم على بناء العقيدة وتهذيب النفس ولا يهمل الإعداد الوظيفي. ثالثاً، إحياء الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر في نفوس الأفراد. رابعاً، نقد السلاطين الظلمة ومحاربتهم بتحريم التعامل معهم. خامساً، محاربة المادية الجارفة بتصحيح التصور السائد عن الدنيا والآخرة.
بعد 10 سنوات من العزلة والاستعداد، عاد الغزالي إلى بلدته طوس فبنى مدرسة بجانب بيته بدأ منها تقديم ثمرة جهود حياته الفريدة حتى توفاه الله عام 500 هجرية. وحتى ذلك الوقت لم يكن صلاح الدين قد ولد بعد. فما علاقة كل هذا باستعادة القدس؟ 90 عاما مضت والصليبيون يحكمون قبضتهم على بيت المقدس، حتى جاء المسلمون بقيادة صلاح الدين فدخلوها فاتحين في 27 من رجب عام 83 و500 هجرية. لم يأتي هذا النصر من قبيل الحظ، فقد سبق تحرير القدس جمع الحجاز والعراق والشام ومصر تحت لواء واحد، وسبق ذلك تدمير الإمارات الصليبية الهامة في بلاد الشام بعد صد الحملات الصليبية التي جاءت لمزيد من التوسع. تعاقب على تلك المنجزات السياسية العسكرية الهامة عماد الدين زنكي، ثم ابنه نور الدين زنكي، ثم واليه على مصر صلاح الدين الأيوبي، وجيوش من المسلمين المخلصين معهم خلال 60 عاما متتالية. هل نجلس ننتظر إذن أمثال هؤلاء حتى يخرجوا من جديد؟ عام 79 و400 هجرية، أي قبل فتح بيت المقدس ب100 عام، حين كانت بلاد المسلمين تغرق في الفتن والمجاعات، أشار الوزير الأول في الدولة السلجوقية نظام الملك بتولية آق سنقر على حلب وحماة ومنبج واللاذقية ضمن خطته الإصلاحية الشاملة. حكم آق سنقر بالعدل في رعيته، محطما بذلك مسلسل الفساد والنهب والعجز الاقتصادي، حتى قتل عام 87 و400 هجرية، في ذات الفترة التي كان الغزالي قد بدأ بها رحلة عزلته استعدادا للإصلاح. عام 28 و500 هجرية، خلال فترة حكم عماد الدين زنكي للموصل وحلب وما حولهما بعد وفاة والده آق سنقر، كان عبد القادر الجيلاني أحد من قابلوا الغزالي وتأثروا بمنهجه الإصلاحي قد افتتح المدرسة القادرية في بغداد، وقد شارك في بنائها نفر غير قليل من عامة الشعب غنيهم وفقيرهم، قاموا على الإنفاق عليها وبنائها وخدمة من تعلم فيها. لقد حملت المدرسة القادرية شعلة الإصلاح الفكري بعد المدرسة الغزالية، وحمل عماد الدين زنكي شعلة الإصلاح السياسي بعد والده ونظام الملك. عام 32 و500 هجرية، شن الصليبيون هجمة كبيرة على حلب بعد شعورهم بخطر عماد الدين الذي صد تلك الحملة، معلنا بذلك أول الانتصارات على الصليبيين بعد طول انتظار. في العام نفسه ولد صلاح الدين. وفي الوقت نفسه كانت المدرسة القادرية تستقبل أبناء النازحين من الخطر الصليبي، تقدم لهم التعليم والملامة، ثم تخرجهم ليعودوا إلى الثغور التي جاءوا منها، وتخرج طلابا آخرين ينتشرون في مناطق أخرى ويؤسسون مدارس تؤدي الدور نفسه. قتل عماد الدين زنكي عام 41 و500 هجرية، وخلفه ابنه نور الدين زنكي مباشرة ليكمل مسيرته بمزيد من الإنجازات السياسية والعسكرية أعانه عليها رجال دولته المخلصون الذين كانوا في غالبهم خريجي المدرسة الغزالية أو المدرسة القادرية. وهكذا تكاتفت جهود الإصلاح الفكري والسياسي في الدولة الزنكية، وانتقلت شعلة الإصلاح إلى عامة المسلمين وقادتهم وعلمائهم وعساكرهم. فقد كان الإعداد العسكري أحد ركائز الدولة الزنكية، فأقيمت له معسكرات تدريبية كثيرة قامت على الإعداد الروحي ثم الإعداد العسكري. ومن هذه المعسكرات المباركة خرج صلاح الدين الذي حكم مصر أيام نور الدين، ثم ضمها إلى بلاد الشام ووحد صفوف المسلمين حتى فتح القدس. لقد كان صلاح الدين ثمرة بذور الإصلاح التي زرعت زمن نظام الملك، وسقيت بجهود علماء الإصلاح، وحميت بجهود الدولة الزنكية. صلاح الدين لم يكن وحده، بل كانت أمة الإسلام وقتها أمة صلاحية مصلحة، حيث كل فرد فيها يقف على ثغر يؤدي فيه مهمته. هكذا ظهر جيل صلاح الدين، وهكذا عادت القدس. فهل سنبقى ننتظر؟ تم هذا العمل بالتعاون مع مجموعة فتيات على الثغور. للمزيد حول هذا الموضوع يرجى قراءة كتاب
هكذا ظهر جيل صلاح الدين، وهكذا عادت القدس. كما يمكنكم دعم قناة صناعة الوعي عبر موقع باتريون وزيارة متجرنا الإلكتروني الخاص بالقناة.